الفكرة كانت بالطبيعة بعد الثورة، كنا نشوفوا في الدنيا قاعدة تتبدل قدامنا comme des jeunes من قفصه، معناه فما حرية اكثر. بدينا الحكاية في قهوه، هي علاش لا، علاش ما نعملوش association؟ توا ثنيه محلولة قدامنا. اخترنا ان نبدو بجمعية ثقافيه. جمعية ثقافية علاش؟ على خاطر احنا كنا مؤمنين جدا اللي التغيير يكون بالفكر. اقصد فكرة مشهد خرج ياسر من معاناة قفصه بصراحه، معناتها بلاد فيها تصحر ثقافي، ما فيهاش برشا حاجات نعملوهم. لهذا قلنا احنا هي c'est l'occasion vraiment باش ندخلوا في الجو هذا الكل. حابين نوصلوا الى مشهد ثقافي معين، هذاك علاش احنا اخترنا اسم مشهد. رانا احنا في يوم من الايام هالمجموعة الشباب هذه اللي تخدم على جهة قفصه راهي في يوم من الايام باش توصل لمشهد ثقافي هي تصنعه وهي تريده، معناتها احنا هو اللي حبيناه يكون موجود في قفصه، هذاك علاش سميناه مشهد. قاعدين نوصلوا بالحق presque تنجم نقول معناتها موجودة من الاول وكل، قاعد نشوف التغيرات. زح قبل كنا نقعدوا في قهاوي، تو عندنا local محلاه، معناها عندنا نجموا نخدموا هنا، عندنا بيسيات، عندنا كاميراوات. من اربعة شباب كانوا يقعدوا في قهوة معناتها المجموعة تفكروا 60 membres، كلوبات قاعدة تخدم، فما autonomie. معناتها انا فرحانة ياسر ياسر باللي وصلنا له اليوم. club cinéma بالضبط بدا في 2013. نستغلوا السينما كوسيلة معناها باش نوصلوا message، باش نعالجوا مشكلة في معناها تهم المجتمع بصفة عامة. نخدموا باللي عندنا، معناها بال matériel اللي عندنا، juste شنو معناها نحاولوا نوصلوا فكره، نحاولوا نصلحوا حاجة. déjà الفيديو اللي كان متعدي كان motivation، ديما علاش ديما les genres نتاع ال motivation نلقوهم en anglais. كتبنا texte، حضرنا، خدمنا dessin من les membres نتاعنا. بعد نكملوا نحضروا نعملوا projection تاع فيلم هنايا، les membres الكل يجوا من les clubs الكل، مش كان club cinéma. تصير débat، نحكوا شنو مشى شنو ما مشاش، الفكرة وصلت ما وصلتش. نعملوا des activités ولا des actions مثلا في centre dramatique ولا في بلاصة ولا حتى في espace public، مثلا في جرده، معناها اي واحد يحب يحضر يحضر، يصير débat، الناس الكل تحكي، الناس الكل تعبر. وصلنا نعملوا حتى في des foyers. احنا موجودين في ال local نتاع مشهد، في القاعة نتاع ال jeux. موجودة برشا العاب اللي تشوف فيهم قدامك، اكثر من 40 jeux. معناها عندنا des jeux نتاع تاريخ، نحكوا على تاريخ تونس، وعندنا فكرة اخرى، jeu اخرى معناها نخدموا عليها اللي هي نتاع جدول الضرب. مشكلة عند التلامذه حابين نعالجوها المشكلة بطريقة jeu تفسر للاولاد الصغار جدول الضرب اسهل طريقه. احنا حبينا نبعدوهم عن الالعاب الالكترونيه، حبينا ندخلوهم في الالعاب الاجتماعية. الالعاب الاجتماعية تخلي العباد تحكي مع بعضها direct، هذاش حبينا نوصلوا معناها. مشهد خاطر مشهد عائله، ضافت لي برشا حوايج، contact برشا عباد، تعرفت على برشا عباد، تعلمت اللي نجم نعمل على غيري، كيفاش نجم تنفع غيرك بالحاجات اللي انت تعرفهم واللي انت تتعلم. حاولوا تونجاجوا في اي حكاية، ما هياش مضيعة نتاع وقت، بالعكس مضيعة نتاع وقت كي تبدا قاعد في الدار وما تعمل في حتى شيء.